السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وجينا اليوم مازال تيزنيت، تيزنيت واعرة وزينه والناس ديالها الله يعمرها دار، وجينا نزوروهم ثاني في رمضان. ديما رمضان كنجي نزور تيزنيت، اول نهار فيها، وغنشارك معكم اليوم في مدينة تيزنيت. تيزنيت تبارك الله راها الناس امازيغيين والناس الشلوح زينين الله يعمرها دار. ها عويشه حتى هي، عويشه مرحبا بك في تيزنيت. طلعي طلعي طلعي. واحد الكرسي قديم جالسين فيه انا وعويشه، كرسي ديال قديم الزمن. عويشه كي دايرة؟ كي صبحتي اليوم؟ صبحتي في تيزنيت، صبحتي في تيزنيت عويشتي. وغنديك بعدا، غادي نديها نديرو شي شوية ديال التسخينات، نديرو شي شوية ديال الرياضة، الرياضة زينة تاع عويشه، نريضها شي شوية راه l'entraînement ياك عويشتي. وغتشوفوا فين غتريني عويشه، نديها الضربة شي شوية ديال الحديد، ال poids كيقولوا الحديد، تريني شي شوية باش تربي العضلات ياك عويشه. فين شدي من واحد اللي تسمى، واحد اللي هنا، ها واحد اللي هنا، يلاه هبط عويشه، الله زيد. هذا الخير صعيب على عويشه، واقيلا هذه ما خداماش ليها، ما خداماش ليها. نشوف لك شي وحده اخرى، وحده واقيلا كتبان لي الله اعلم. هذه ميترا خاصة. هذه طفوره، هذه خرجوا عليها ماشي مشكل. نشوفوا اللعبة راه تبارك الله بزاف ديال الحوايج كاينين هنا. يلاه نشوفوا صايمين، منها نوضروا الوقت، نجلو شي شوية ديال الوقت، ومنها تعويشه شوف هذا الشيء اللي كاين هنا، تريني شي شوية ونتريني معاها تانا. ما وصلتهاش عويشه وما نعرف تانا شنو هي. هادو غير الروايد، الروايد هادي عويشتي، هاكي هاكي واقيلا ها بلاصة عويشه. ما وصلتش هادشي والله اعلم كي كاين. المهم هذا الشيء ما نعرفه المعنى ديالها شنو هي، اش كتريني الله اعلم. كتحرك، المهم كتحرك، تحرك هذا صافي، تحرك يديك، تحرك الجسم ديالك. هذه مازال واقيلا طلعي عويشه، طلعي طلعي طلعي. هذه راه سهلة، ها انا ورك ورك، زيد زيد، ما الحال، زيد تريني شي شوية. هذه زوينة بعدا، هذه زوينة، زوينة للشباب، زوينة للناس اللي كبارين في العمر، تحركات زوينين. المهم كتحرك العضلات ديالك. ها وحده اخرى، هذه ديال عويشه حتى هي. يلاه هادي ها منين طلعي، منين ما عجبك. ها هذه ديال اليدين، هذه كتريني اليدين، ولكن صعب بعدين على عويشه ما قالت على هذا الشيء، غا ديها صعيب داكشي. المهم كلشي هذا الشيء غادي نطلعوا نمشيو نترزقوا هو المعقول. اما اللعب ما خرجش لينا نلعبوا، اما بزاف ديال اللعب هنا، ولكن نخلوهم شي نهار ان شاء الله نكونوا مثاليين ما عندنا ما يدار ونمشيو. اما دابا خاصنا الخبز، خاصنا نمشيو ندبروا على الفطور ديالنا والسحور ديالنا والعشاء ديالنا. اول نهار في تيزنيت خاصنا ندبروا على المصروف ديالنا. يلاه لعبه اخرى يا عويشه، طلعي طلعي، هذه زوينة. يلاه تحركي شي شوية، تحركي. ثقيل هذا الشيء يا عويشه تبارك الله، وفعلا هذا الشيء زين زين، ولكن كيبغي الوقت ديالو، كيبغي الانسان اكثر يا ما يكونش صايم او لا يكون صايم نيت، يكون عنده غير الوقت. ها البيداله يا عويشه، ولكن هذا الشيء خاسر، هذا الشيء خاسر. ها واحد، هذا ال guidon، ال guidon ديال ال bateau. الفرفره يا عويشه، اش هذا الشيء؟ يلا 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 تحرك، تمشي غير بشوية. ها واحد الحاجة اخرى ما عرفناها كاع اش تكون، بزاف ديال الحوايج والله ما نعرف اش يكونوا ولاش. هذه باينة، هذه تحركات، ها تجري. يلا طلعي يا عويشه طلعي، ورجليك ماشي. لا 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 غير ضحكت معاك. لا لا ماشي، هذيك خليها لماليها. ها اللعبة اللي زينة. يلا طلعي دابا، طلعي يلا طلعي طلعي، تريني شي شوية، سير هكاك وشوفي فيا، دوري وجهك هنا، ها دوري وجهك هكايا. ها باش كتعجبني تيزنيت الخضوريه تبارك الله، ديما هي نقية ومنوره. ها جامع السنة، هذا هو جامع السنة. الجريدات تبارك الله، الجريدات كاع الدنيا. ها الجرده اخرى منين فين كتبان، حتى هي الجرده كبيرة. تبرع الدنيا زينة الحمد لله. تمشى يا عويشه. ها الجرده اخرى غافم الجامع، غافم الجامع كاينه الجريدة ثاني واعرة. ها والله يسخر، الله يسخر لينا ثاني هاد الزيارة ديال هاد رمضان في تيزنيت يا ربي. عويشه كتسنى حتى هي افطر الحال وقيله. شو لا اله الا الله، تلقى ودنك عويشه كتسنى الله اكبر. تا عويشه راه صايمه، معلوم تسنى الله اكبر، حيت ملي كيقول الله اكبر كتعرفني انا غادي نفطر، وكتعرف بما حتى هي غادي تعالج ثاني تاكل شي شوية. ياك الزوينة ديالي غادي نفطرك دابا تاني، غادي نشدو الفطور ديالنا ونتهلا فيك تاكلي شي شوية تاني ضروري. اي والله اله الا الله. مرحبا بك في الساحة المشور تاني في تيزنيت عويشه، مرحبا بك الف مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا الله يحسن عوان الرويس هادو مساكن تا هما، اللي هاز الكراسة اللي قاعة البندير. يا الله يسهل عليهم ويسهل علينا ويسهل على الجميع. المشور هو هذا، قريب الفطور. الناس دابا كتمشي كنا قاصد محلو، انا وعويشه فينا نقصدو واقيلا شي قهيوه نفطرو فيها. الناس كتشد البلايص من دابا. الحلايقيه هادو كنا غادي يشد البلاصة ديالو باش يتوكلوا على الله ملي يفطروا. واحد الفطور الاول عندنا في تيزنيت اليوم، واحد الجبيبينه ديال الحريره، الله يجعل البركة. الحريره ديال البلبوله كتعجبني هاد الحريره، كتعجبني هاد الحريره زوينة وعزيزه حتى على مولاي علي. الله قال هديه هديه عزيزه عليا هاد الحريره تبارك الله عليك. عويشه عرفتوها زربانه على راسها، قالت لك راه ليا ديك البيضة. انا يا عويشتي قالت لك طلاق زيت سردي وبدين غادي راه باقي كاين العشاء. انا الله بالصحة والراحة. وهذا هو الفطور ديالنا وبريريت ديالها تيقنع شبع الله يجعل البركة. عندك قلبي لينا ديك الشبانيه ديال الحريره عويشتي الله يهديك. فطور الله يجعل البركة. ها مولاي الحسين جا هو وجايب الخير، فطر واقيلا عاد جا والله يعطيه الصحة ماشي مشكل. وهذا هو الفطور ديالي. وانتم ما تنساوش تدعموا القناة باللايك والاشتراك، وكنتمنى لكم السلامة والفرح.